عليكم. عن شؤم المرأة قالوا المرأة حرفة ولو كان جايبها الوادي، ولتتفيه المرأة قالوا كيف الخنفوسة تشيلها على يدك. عن طمع المرأة قالوا شبحت ولد السلطان طمعت في طلاق راجلها. وعن النميمة لدى المرأة قالوا عافنة نساء تدوي في الفرح والعزاء. عن سفاهة المرأة قالوا لا تاخذ راي المرأة ولا تتبع الحمار من وراء. وعن المرأة بالنسبة للأب قالوا البنات زريعة إبليس وفزعة البنات عياط، واللي عند البنات عند الهم بالحفنات، واللي عند البنات يناسب الكلاب. حال المرأة الليبية اليوم يستدعي إلى الذاكرة الجمعية تلك الأمثال الشعبية الليبية اللي كانت سائدة قبل 69. كان الليبيون يضربون هذه الأمثال للتعبير عن أفكارهم ورؤاهم ومفاهيمهم التي كانت سائدة آنذاك ولعشرات أو ربما لمئات السنين، وكلها أفكار ورؤى ومفاهيم وصلت إلى نتيجة واحدة فقط: دونية المرأة. ثم تغير كل شيء صباحية الفاتح العظيم. فتحت فصول محو الأمية للنساء وفتحت المدارس للبنات، ثم في مرحلة لاحقة تم تأنيت التعليم الأساسي، ومن لا شيء كانوا يعتبرونها أصبحت المرأة طبيبة ومحامية وقاضية وقائدة وطيارة وأمينة مساعدة لمؤتمرات الشعب العام. ثم حلت النكبة في 2011 لتبدأ المرأة الليبية رحلة انحدار من جديد، ولتمتلئ رؤوس كانت ممتلئة بما ينفع تمتلئ بالفراغ مرة أخرى، ولتعود النظرة الدونية إلى المرأة الليبية في مجتمع يزداد فيه عدد الذكور ولا يزداد فيه عدد الرجال إلا قليلا. لنتابع. ذاقت فلما استحكمت حلقاتها فرجت وكنت أظنها لا تفرج. وددنا لو كان الاستشهاد ببيت الشعر هذا للإمام الشافعي مناسبا للمقام والمقال، ونحن نتناول الحالة الليبية الراهنة بوجه عام ومناسبا عند حديثنا عن حال المرأة الليبية بشكل خاص، إلا أن نيل المطالب لا يأتي بالتمني، والحال للأسف الشديد حال ضيق لا تنفرج حلقاته، وحال بؤس لا تنطوي قسماته، ولا نظنها ستفرج على المرأة الليبية في وطن الرجال فيه قبل النساء مغلوبون على أمرهم يكابدون القهر والفقر. ومن أين للمرأة الليبية أن تنهض بوجود العزلين أو العزل المزدوج، العزل السياسي والعزل الاجتماعي؟ وكيف للمرأة الليبية أن تؤدي دورها الإنساني الطبيعي في بيتها ومجتمعها ودولتها إذا كانت تلك الدولة حبيسة الحصار الغربي المستمر الذي يكبل ثقافتها وقيمها ويحرص على تظهير النمط الذي يريده هو ويحاكي ثقافته هو للمرأة الليبية في ليبيا؟ نمط توكل كرمان وشبيهات توكل كرمان. وكيف للمرأة الليبية أن تخرج إلى الحياة لتبدع وتتألق ولتمارس حقها ودورها في ظل قعقعة السلاح الذي بيد الميليشيات، السلاح الذي يقهر الرجال قبل النساء، السلاح الذي يفرض قانونه الخاص فوق كل قانون أو ناموس أو عرف مشيع الفوضى، مكرسا حصار الغابة ذات الوحوش للعقل وللدين وللسياسة وللمجتمع بكافة مكوناته. بل إن معاناة المرأة الليبية من فوضى انتشار السلاح بأيدي الميليشيات هي أقصى وأشد إلاما. فوضى السلاح قهر مضاعف للمرأة الليبية، بما في ذلك المرأة التي تعجب الغرب. لذلك سنكتفي بترديد البيت الأول للإمام الشافعي الذي قال فيه: ورب نازلة يضيق لها الفتى ذرعا وعند الله منها المخرج. وسنردده من قبيل الأمل الذي نتشبت به ولا نرى له علامات، لأن البيت الذي يليه والذي يقول فيه: ذاقت فلما استحكمت حلقاتها فرجت وكنت أظنها لا تفرج، هذا البيت لم يزل الوقت مبكرا لوضعه عنوانا للمرحلة. السلام عليكم ورحمة الله. عدنا مرة أخرى من بعد ما شاهدنا هذا التقرير اللي حتكون اليوم عندنا مجموعة من المحاور حنحاولوا ان احنا نتناقشوا فيهم مع ضيوفنا والنقاش فيهم أكثر. معنا الدكتورة وجدان شتاوي، عضو هيئة التدريس بالجامعات الليبية. أهلا بك دكتورة.
أهلا بك أستاذ عاد، كيف حالك؟ أهلا بك دكتورة وجدان. يعني كيف ما نشاهدوا أن الشعب الليبي من بعد العشر سنوات العجاف قرر أنه هو ينهي جميع المراحل اللي عدت عليه بخيرها بشرها كيف ما نقولوا، وصفحة ويطويها ويتقدم خطوة للأمام وهي الانتخابات. ما هو دور المرأة الليبية في المرحلة القادمة من وجهة نظرك دكتورة وجدان؟ في البداية بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. خلينا نتكلموا على العشر سنوات العجاف أو العشر السوداء، خلينا نسموها، اللي مرت عليه المجتمع الليبي بكل أطيافه وبكل فئاته. نعم. بعد العشر سنوات هذه وبعد التجربة المريرة اللي مر بها المجتمع الليبي ومر بها الليبيين قاطبة، أصبحنا ندعو وبإلحاح للمصالحة الوطنية، واللي هي ضرورة حتمية حتى نستطيع أن نضع أو حتى نستطيع أن نصل إلى بر الأمان، ونستطيع أن نخرج من عنق الزجاجة الذي وضعنا فيه أو فرض علينا، أو وضع فرض علينا لا يد لنا فيه. دور المرأة طبيعي حيكون كبير، أو من المفترض أن يكون لها للمرأة دور كبير وبارز في برنامج الانتخابات، لأن المرأة في ليبيا كما نعرف وكما دون التاريخ أن للمرأة دور كبير في كل المجالات، فمن الواجب أو من الضروري أو من المحتم أن يكون لها دور أيضا في الانتخابات المقبلة، ويكون لها رأي في اتخاذ القرارات. نعم، يعني حضرتك تطرقت لموضوع المصالحة، وهو يعني هو نقطة البداية، هو القاعدة الأساسية. نعم. اللي يرتقي من بعدها كل شيء ويرتقي بها المجتمع الليبي. ولكن هل يعني ترى أن دور المرأة الليبية في المشهد السياسي حيكون له أيضا حلقة وصل مع موضوع المصالحة أو ملف المصالحة الوطنية؟ هل هنالك رابط بين هذا وهذا والمرأة الليبية؟ بالتأكيد، لأن المرأة أم وأخت وزوجة، فليها تأثير على المجتمع أكثر من الرجل على الفكرة. يعني نعم. هو ما هوش تحيز، هذه حقيقة وهذا واقع. يعني أنا لما في البيت نقنع أولادي بضرورة المصالحة الوطنية ونسيان الماضي وما حدث والبدء من جديد وفتح صفحة جديدة، فهذا أنا دوري مع أولادي، أيضا دوري مع طلابي في الجامعات، أيضا دوري في المجتمع. فهني دور المرأة في اعتقادي، وهذه حقيقة زي ما قلت لك، دور المرأة أكبر بكثير من دور الرجل في الموضوع هذايا. نعم. لأن المرأة لها اتصال بشرائح كبيرة في المجتمع أكثر حتى من الرجل يعني. نعم دكتورة وجدان، يعني احنا اليوم بصدد الإقبال على الانتخابات شاهدنا يعني أن على كل بلدية تم وضع 3 مقاعد للرجال ومقعد واحد للمرأة الليبية. ألا يعتبر هذا يعني هضم لحق من حقوق المرأة الليبية؟ لماذا لا يكون هنالك عدل؟ لماذا لا تكون النسبة 50%؟ يعني على كل مدينة أو كل بلدية كرسيين للرجل وكرسي أو مقعدين للمرأة. والله هذا مش عارفه، انا ممكن نظره الرجل الشرقي لعدم الوثوق في امكانيه المراه، ربما هذا هو التفسير الوحيد. يعني ما اعتقدش في الدول الثانيه المتقدمه يضعوا شروط لعدد كراسي للسيدات وعدد كراسي للرجال. نعم، هل نستطيع ان نطلق عليه عزل اجتماعي دكتوره وجدان؟ نعم، نستطيع ان نطلق عليه اذا ان هذا عزل اجتماعي. نعم هو يعني تقليص لدور المرأة وتحجيم لدور المرأة لسيطرة الرجل، مع احترام لأولادي ولزوجي ولأخوي وللرجل بصفة عامة. لكن هذه ثقافة اجتماعية احنا تربينا عليها، يعني نحتاج إلى وقت باش حتى نجتازوا هذا التفكير ونجتازوا هذه الآراء اللي تحجم دور المرأة. نعم، في أيضا بعض البلديات دكتورة وجدان أن أصلا من الأساس ما فيش ولا سيدة تقدمت لي أو رشحت نفسها أو حتى فكرت أن هي ترشح نفسها. هذا الشق الأول للسؤال. والشق الثاني للسؤال أن حتى بعض البلديات اللي تم وضع أسماء محددة أن هي حتترشح لهذا المقعد عن هذه البلدية، هي أسماء يعتبروا فيها النساء التابعات لهذه البلدية أن هي ضعيفة الشخصية، أن هي غير أهل أو غير كفؤ لا من الناحية التعليمية أو من شخصيتها هي أن هي تخش هذا المعرك السياسي.
شنو هي من وجهة نظرك الخطوات أو هي المعايير اللي أنت تشوفيها يجب أن هي تتوفر في السيدة الليبية علشان أن هي تكون واجهة لأخواتها الليبيات، سواء يعني كبرلمان بصفة عامة أم على البلدية؟ بالنسبة للشق الأول من السؤال، عدم ترشيح المرأة في بعض البلديات، أنا أرى من وجهة نظري اللي هو عدم إلمام المرأة بموضوع الانتخابات وعدم ثقافتها بموضوع الانتخابات. وإحنا نسعى، إحنا دايرين برنامج، منظمة اسمها منجدات ليبيا، دايرين برنامج توعوي للمرأة بضرورة اقتحام الانتخابات وضروره الادلاء بصوتها وضروره ترشيح نفسها في الانتخابات، يعني بمعنى توعيه المراه فيما يتعلق بالانتخابات في المجمل يعني. وحنبدو باذن الله الاسبوع الجاي حنزوروا عدد من البلديات في ليبيا للتوعيه في هذا الجانب، وفئات المستهدفه طلاب الجامعات، طالبات اسفل الجامعات، وربات البيوت، يعني كل الفئات في المجتمع الليبي للتوعيه حتى تعرف يعني المراه في ليبيا. موضوع الانتخابات جديد علينا، موضوع الانتخابات حاجه جديده في المجتمع، ما يعرفوش تفاصيلها، ما يعرفوش ابعادها، ما يعرفوش كذا. وما حدث في الانتخابات الماضيه من هزة الثقة بين الناخب وبين المنتخب، فبذلك صار عزوف على الدخول في هذا الجانب، ويعني ما عادش في ثقة بين في الانتخابات في المجتمع. نعم. فهذا دورنا احنا كأكاديميين وكذا، ان احنا نوعوا يعني على الأقل ما نفتحوش المجال لناس ما هيش أهل لهذا الجانب، وناس تقرر علينا بأجندات معينة يعني. نعم، بالتطرق لهذه الأجندات دكتورة وجدان، يعني اختيار النساء، يعني مثلا في الحكومة المؤقتة حكومة الوحدة تم يعني البعثة الأممية حطت شرط من الشروط أو بند من البنود أن نصيب المرأة الليبية في هذه الحكومة هو 30%. النقطة الأولى أن 30% هذه ما تمش تطبيقها، يعني هم كانوا مجرد 4 سيدات، يعني لم نصل حتى لنسبة 3%. هذا من الجهة الثانية أن حتى السيدات اللواتي تم اختيارهن لم يكونوا من عامة الشعب، يعني كانوا متشربات، البعض منهم متشربات من الأفكار الغربية، وكانوا زي ما تقولي الشارع يقول إن هم عبارة عن بيادق لما يريده الغرب ويريدون تطبيقه في الشارع الليبي. لماذا لم يتم اختيار النساء الليبيات إن هم يمثلوا المرأة الليبية في المشهد السياسي، سواء في حكومة الوحدة المؤقتة أم في هذه المرحلة القادمة، اللي وقفت في الطابور، اللي عانت، اللي قطع عليها الضي، اللي فقدت ابنها، اللي تشردت، اللي قعدت جيعانة والطيب بالحطب وما عندهاش الغاز؟ لماذا لم يتم اختيار المرأة الليبية اللي هي حاسة بمعاناة المرأة الليبية الحقيقية؟ بالنسبة للشق الأول من السؤال اللي قلتي حضرتك إن حكومة الوحدة الوطنية 30%، أنا شخصيا ما شفتهم في الصورة جلسات في مكان ما أو في اجتماع ما، لكن ما نعرفهمش الحقيقة. يعني تقريبا هي الوحيدة اللي طالعة في الصورة وتشتغل إلى حد ما اللي هي وزيرة الخارجية، يعني. نعم. سألتي سؤال، قلت لماذا المرأة المكافحة المناضلة اللي عانت اللي كذا لم توضع في هذه المناصب القيادية؟ المرأة اللي تحكي عليها أنت ما يعرفوهاش أصحاب القرار يعني. نعم. المرأة اللي تعرفيها اللي تحكي عليها حضرتك أمل حياتها أو هدف حياتها أن هي توفر بمل الغاز لبيتها، توفر الخبز لبيتها، توقف طابور المصرف باش تجيب سيولة باش تصرف على بيتها، هذا حلم حياتها. ما تقعمزش في المنتجعات ما تجلسش في يعني لا تعيش حياة مرفهة، أقصد يعني. نعم. ما ياخذش كلامي منحى آخر يعني. صحيح. لا تعيش، لا تملك الإمكانيات المادية أن تعيش بطريقة مرفهة حتى يعرفوها أو تعرف من أصحاب القرار.
نعم. فالمرأة اللي تحكي عليها هي حضرتك لها رب كريم يعني يرأف بحالها. هل نستطيع أن نقول أن ماجدات ليبيا اللي حضرتك المؤسسة أو اللي تكلمتي عليها أنتم بقيد إنشائها أو أنشأتموها، هل نستطيع أن هي نقولوا أن حيكون لها دور في المرحلة القادمة من أجل توعية السيدات الليبيات والبنات والطالبات الليبيات في الجامعات أو في المدارس بالمشاركة أو للمشاركة في الإجراءات أو في المرحلة الانتخابية القادمة ليقطعوا الطريق على كل من تسول له نفسه أنه هو يهضم حقهم ويسرق أحلامهم؟ والله احنا دايرين المستحيل ودايرين جهدنا في هالموضوع هذايا. درنا الفترة اللي فاتت درنا في ندوة على توعية للدستور وأهمية التصويت للدستور، مش الدستور القائم الحالي، لا الدستور في المجمل للدولة يعني. الآن بصدد إعداد محاضرات للتوعية بأهمية الانتخابات وبأهمية اقتحام الجانب الانتخابي، حتى زي ما أسلفت نقطع الطريق على الناس اللي تسعى لدمارنا يعني. نعم. فنأمل وفعلا فيه استجابة الحقيقة يعني، فيه استجابة. دايرين برامج وعلى مستوى قلت لك على الأقل المنطقة الشرقية يعني البيضاء وبنغازي وطبرق وكذا، وحننطلق به بإذن الله حتى للمنطقة الغربية لو ساعدنا الوقت. نأمل أكيد يعني لما شخص ينبهوه أو يشرحوا له أهمية الانتخابات وأهمية هذا البرنامج، فأكيد أنا متأكدة أن سيدات لا تبخل على المجتمع بإدلاء بأصواتهن وإعطاء أصواتهن لمن يستحق. نعم، شكرا لك دكتورة وجدان على مشاركتك الطيبة معنا، ونتمنى فعلا أن يكون للسيدة الليبية دور مهم، لأن هي قادرة على أن هي تكون في الواجهة وتكون في المناصب السيادية والمناصب اللي يكون لها فعلا قرار، لأن أفكارها وجهدها ووضعها على مدى السنين الماضية وحتى على 10 سنوات هذه فأثبتت بجدارة أن هي أخت رجال. شكرا لك دكتورة وجدان. العفو، بارك الله فيك، وأنا سعيدة بتواجدي معك. شكرا لك. أعزائي المشاهدين، دور المرأة الليبية مهم جدا في التوعية، أن هي توعي أبنائها وتوعي زوجها وتوعي خوتها. المعلمة دورها مهم، أن هي توعي الطلبة سواء في المدارس أو حتى الأطفال الصغيرين، أن هي توعيهم على ما معنى حب الوطن، وكيف أنك أنت تحب وطنك وأنك أنت تقدم روحك من أجل بلادك وأفكارك ودراستك وتتعلم من أجل أنك تفيد بلادك، وأيضا حتى على المستوى الجامعي. حتى في المؤسسات أو مؤسسات الدولة دور المرأة مهم جدا، أن هي توعي زملائها، لأن السيدة الليبية أثبتت على مدى السنوات أن هي قادرة أن هي تغير الواقع وتصنع القرار وتنفذ القرار على أرض الواقع. فاصل ونرجع لاستكمال حلقتنا. شكرا. نبغى بلادنا بس، ما نبغى شيء، نبغى بلادنا بس. بلادنا يا ناس، بلادنا يا شعب، خيرنا شو دايرين؟ جلينا من بلادنا خيرنا، خيرنا، وبلادنا محبوسين، اللي قتلوهم واللي ماتوا. يا ربي جيب لنا بلادنا، نبغى ترابنا، احنا نبغى التراب، احنا نبغى التراب.
حسب الله ونعم الوكيل في كل خشب يفسد في كل بحر يفسد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحديث على الانتخابات وأن بعد سنين العجاف اللي مرت على الشعب الليبي رجال ونساء كبار وصغار، الحديث يطول، وأن الأزمة الليبية ما زالت للأسف مستمرة، وهناك من يحاول أن هي يخليها طويلة الأمد، يحاولوا أن هم يمنعوا الانتخابات أن هي تكون في مكانها، تكون في موعدها عذرا، ويحاولوا أيضا أن هم يزرعوا وينشئوا أو يصيغوا العديد من العقبات أمام الشعب الليبي، وخصوصا السيدة الليبية. السيدة الليبية دورها مهم كيف ما أسلفنا بالذكر في التوعية وبالمشاركة بالأفكار البناءة اللي هي حتكون فعالة من أجل إعادة بناء المجتمع الليبي، لأن هي نصف المجتمع وهي اللي تربي النصف الآخر. ولي يعني نستمر الحديث والنقاش مع أكبر عدد ممكن من السيدات الليبيات. تنضم إلينا عبر الهاتف الدكتورة منى محمد، ناشطة اجتماعية. أهلا بك دكتورة منى. اهلا وسهلا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. دكتوره منى، يعني العزل، اهلا بك دكتوره منى، العزل السياسي والعزل الاجتماعي يتم تطبيق عزلين على السيده الليبيه اليوم. العزل الاجتماعي ان هنالك الرجل الانا والهو اللي رافض ان تكون هي في المشهد السياسي، يخاف ان هي تتفوق عليه لافكار معينه في راسه، كل حسب معتقداته. والعزل السياسي وهو أن آل فبراير يريدون منع أي أحد رافض يعني ضد فبراير يشارك في العملية الانتخابية. هذا طبعا الأمر ينطبق على الرجال والنساء، ولكن احنا حنتكلم على دور المرأة الليبية. ألا يعتبر هذا ظلم بحق المرأة الليبية أن يتم محاربتها وتطبيق عزلين عليها، العزل الاجتماعي والعزل السياسي، من وجهة نظرك أو ما رأيك في هذا الأمر؟ أولا تحية طيبة لكل أحرار وحرائر الجماهيرية العظمى في الداخل والخارج، ونسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يفك أسرانا ويرحم شهدانا وينصرنا على قوى البغي في القريب العاجل بإذن الله رب العالمين. أختي أو أستاذة وعد، تحدثتي حضرتك على العزل الاجتماعي والعزل السياسي ومحاربة المرأة أن تكون في المشهد السياسي من خلال تطبيق العزل الاجتماعي والعزل السياسي عليها. نعم. إذا تعرضنا في البداية إلى تعريف العزل الاجتماعي أو العزلة الاجتماعية كمفهوم أو كمصطلح اجتماعي، فهي تشير إلى غياب التام أو الشبه التام للتواصل مع المجتمع، وغالبا ما تكون هذه العزلة أو يكون هذا العزل لا إراديا، أي عن طريق قوة خارجية. طبعا ما يميز هذه العزلة أو انفعال العزلة أن يقوم بها الشخص غير متعمد أو غير لا إراديا. طبعا في موضوع الانتخابات القادمة بإذن الله أو ما يمارس الآن ضد المرأة في نعم. فطبعا العزل الاجتماعي هو احنا طبعا زي ما نعرف في المجتمع الليبي والمجتمعات العربية بصفة خاصة، نعم. فهي مجتمعات ذكورية دائما تنظر للمرأة مهما وصلت لمراحل متقدمة في عملها، سواء كان في الناحية الاجتماعية أو السياسية أو العلمية، لأن طبعا احنا الآن فيها تقدم ملحوظ للمرأة، والمرأة الآن وصلت إلى مراتب عليا وتقلدت مناصب مهمة في الدول العربية والإسلامية وفي المجتمع الليبي، سواء كانت عسكريا أو سياسيا أو قانونيا أو في القضاء أو في حتى بعض النساء تقلدت حتى مناصب سيادية متقدمة في الدول. نعم. ولكن مع ذلك لازال المجتمع العربي والمجتمع الليبي خاصة ينظر للمرأة إنها كائن اجتماعي لا يمكنه
تقلد المناصب المتقدمة السياسية، خاصة في هذا من الناحية الاجتماعية دكتورة منى، هذا من الناحية الاجتماعية، لكن من الناحية السياسية اليوم نرى أن يتم تطبيق على المرأة الليبية عزل سياسي أيضا، وليس العزل الاجتماعي اللي هو متعارف عليه أن في الشرق. طبعا العزل السياسي طبعا. نعم. العزل السياسي بموجب المؤتمر الوطني الليبي اللي هو بين قوسين البرلمان في 15 مايو 2013 قرر قانون العزل السياسي طبعا يطبق على المرأة والرجل. نعم. ولكن احنا ما يهمنا الآن هو الحديث عن المرأة. يمنع موجبه يمنع من تولي في عهد العقيد الراحل معمر القذافي الشهيد الصايم تقلد مناصب قيادية في مؤسسات الدولة الليبية اللي هم يعتبروا فيها دولة جديدة. نعم. ألا يعتبر هذا يعني يناقضوا في نفسهم دكتورة من وجهة نظرك؟ ألا يعتبر هذا يعني اللي صاغوا القرار هذا في مجلس النواب، رئيس المجلس أو رئيس مجلس النواب بروحه يوم 15/2/2011 كان يقدم في المبايعة والولاء والطاعة. طبعا يعني هذا أستاذ وعد، هذا قصدي مسترسل بنقوله إن من قرر هذا القانون هم نفسهم كانوا يشتغلوا في النظام الجماهيري ويتقاضون رواتب من النظام الجماهيري أو ما يسموه هم نظام معمر القذافي، وهو ليس نظام معمر القذافي إنما كان نظام شعبي جماهيري. كل شرائح المجتمع كانت تشتغل بموجب تحت متولية مناصب وموظفين وإداريين ويتقاضون رواتب من النظام أو من الدولة الليبية. فطبعا هذا القرار كان من آثاره السلبية أنه أصبح يهدد مؤسسات الدولة ويزيد من أضعاف مؤسسات الدولة، والكثير من معايير استبعاد التعسفية والواسعة النطاق وغامضة في بعض الأحيان تنتهك على الأرجح الحقوق المدنية والسياسية لعدد كبير من الأفراد. نعم. دكتورة منى، يعني ألا يعتبر تطبيق هذا القانون أي قانون العزل على الرجال أو النساء، ولكن كيف ما قلنا أن احنا يهمنا أن احنا نتكلموا على السيدة الليبية اليوم، ألا يعتبر هذا أن يعمل يعني خلل في التوازن الاجتماعي في المجتمع الليبي وفي المرحلة القادمة، خصوصا ان احنا لما نجي نتكلموا على الانتخابات وان جميع ابناء الشعب الليبي يشارك فيها، واحنا نتكلموا على مرحله قادمه نريدها افضل لنا ولاولادنا ولبلادنا، اذا احنا حنتكلموا على المصالحه الوطنيه، يعني قانون العزل وانك انت تعزل كل من هو ضدك، وانك انت حاط لهم شرط ان هم يقسموا على الولاء لفبراير، ومن ناحيه ثانيه تقول انك انت لا حتى تقدم المصالحه وتلم شمل كل الليبيين، الا يعتبر هذا تناقض بين الأمرين؟ دكتورة منى تنادي إلى المصالحة ولم الشمل وعدم إقصاء أي ليبي من أنه يمارس حقه القانوني في الانتخابات ومن ناحية أخرى. لكن طبعا تقريبا يا أختي يا أستاذة وعد إنه بموجب قانون تم إلغاء هذا القانون، فمن مش عارفه المعلومه هذه هل هي صحيحه ام لا. ولكن يا دكتوره لما يحطوا يعني شرط ان يجب ان كل من يعارض فبراير لا يسمح له بالترشح للانتخابات، الا يعتبر هذا هو قانون العزل ولكن بصيغه اخرى؟ والله يا اختي بعد هذه السنوات العجاب أنا أكد لك أن 95% من الليبيين أصبحوا يكرهون فبراير ومن أتى بفبراير بهذه النكبة، فهم بذلك سوف يعزلون الشعب الليبي بأكمله. يعني هم الهدف من هذه من إصدار هذه القرارات وهذه القوانين هو هدف واحد فقط، هو إطالة عمر نكبة فبراير وبقائهم هم في المشهد السياسي لإدلال الليبيين أكثر والتحكم في مصير الليبيين أكثر وسرقة ما تبقى من أموال الشعب الليبي. فكل من موجود الآن في المشهد السياسي الليبي
ليس وطني. نعم دكتورة منى، اسمحي لي أن نتوقف عند هذه النقطة لتنضم إلينا أيضا عبر الهاتف الأستاذة أحلام اليعقوبي الناشطة الاجتماعية. أهلا بك أستاذة أحلام. مرحبتين بك وجميعين. مرحبتين بك أستاذة أحلام. تطرقت الدكتورة منى قبل قليل لموضوع العزل السياسي وأيضا العزل الاجتماعي، وأن لما يفرضوا على الشعب الليبي أنه هو من يعارض فبراير ليس له الحق أن يشارك في العملية الانتخابية. ما وجهة نظرك من هذا الموضوع؟ ولا يعتبر هذا الموضوع يعني حيدير خلل للتوازن الاجتماعي في داخل المجتمع الليبي وحيسبب فتنة وحيطول أمد الأزمة؟ هذا الموضوع أختي واحد المطلوب أن العملية القائمة ومستمرة لحين استنزاف آفاق وأموال وخيرات بالليبي واتباح بر وجو. نعم. قانون العزل السياسي هذا قانون اخواني تم استبعاد الناس اللي كانت تشتغل في النظام الجماهيري وخانت قبضة مركب فبراير. نعم. تم استبعاد محمود بريد، استبعاد مصطفى عبد الجليل. بعد جلسة تصويت للبرلمان في 2015 تم القانون العزل السياسي. جونا قصة القسم، قسم أي شخص مرشح ضروري يقسم أهداف 17 فبراير. شنو هن أهداف 17 نقسم عليه؟ هدف في عندك مشكلة في الصوت أستاذة أحلام، في عندك مشكلة في الصوت، في عندك مشكلة في الصوت أستاذة أحلام. نرجع للدكتورة منى. دكتورة منى، كيف حتكون هنالك انتخابات عادلة تحت وطأة أو محراب السلاح؟ المرأة الليبية عندما تصل أو حتى الرجل عندما يصلوا للمنصب السياسي، هل حيكون للسيدة الليبية اليوم في ظل هذه الظروف الحالية حرية في يعني اتخاذ القرارات وتنفيذها أم لا؟ استبعد ذلك أختي أو أستاذة وعد أن يكون حرية المرأة في ممارسة حقها السياسي في ظل وجود الميليشيات والسلاح المنتشر. وخير دليل لنا السيدة وزيرة العدل اللي تم تخلدها منصب وزارة العدل في حكومة الوحدة الوطنية. نعم. أنها أصدرت قرار بالإفراج عن المساجين، ولكن لم ينفذ ولم يؤخذ بعين الاعتبار هذا القرار، وضرب على الحائط زي ما يقولوا، لأنها لا تملك القرار، لا تملك تنفيذ قرارها أو ما أصدرته من قرار، لأن الدولة الليبية أو في ليبيا من يحكم هم الميليشيات والقوات المتحركة وغيرها وغيرها وغيرها. فليس بالتأكيد في ظل وجود الميليشيات والسلاح المنتشر لن تكون هناك انتخابات نزيهة، ولن تكون هناك حتى من يتولى منصب في الدولة في الانتخابات سيتم ممارسة الضغط عليه، وكان ضغط عن بالسلاح أو التهديد عن طريق الأسرة أو غيره، حتى يتم التراجع عن قراراته التي لا تخدم مصلحتهم بكل تأكيد. فإحنا نطلب إن قبل ما يتم إجراء الانتخابات إن يتم تطهير الدولة من هذه الميليشيات أولا، حتى تكون هناك انتخابات نزيهة وعادلة وتخدم مصالح كل الليبيين دون إقصاء أو دون تجهيل لفئة على حساب فئة أخرى. نعم، شكرا لك دكتورة منى على مشاركتك القيمة معنا. وفعلا البداية من أجل أن نحن نوصل لانتخابات عادلة ونزيهة يجب تفكيك هذه الميليشيات الإجرامية المسلحة ونزع السلاح منها، لأن ما فيش حد لا راجل ولا مرأة أو سيدة حيقدروا ان هم يتخذوا القرار الصحيح بدون اي يعني شرط او بدون اي قوة تغير هذا القرار اللي هي او هو اتخذوه دام في من ماسك عليهم سلاح. ايضا تنضم الينا مرة اخرى الاستاذة احلام. مرحبا استاذة احلام، انت بالاستماع. أستاذة أحلام، يعني اختيار النساء
المتشردات من الغرب. كيف حيحسوا بمعاناة السيدة الليبية دام ان اللي تم اختيارهم اصلا ان هم يمثلوا المرأة الليبية في المشهد السياسي اليوم هم اصلا مش عايشات داخل ليبيا وما يعرفوش ليبيا الا الان، ومش حاسات للي بيوقفوا في طابور البنزينة ولا اللي تدور كيف تعبي بمبلة الغاز من اجل ان هي تطيب عشاء لصغارها. هذا لو روحت من طابور المصرف ولقيت يعني مرتبها او اخذت مرتبها. النساء اللي حاليا يمثلن المرأة الليبية كيف ما شفناهم في البرلمان ولا في المناصب القيادية يا أختي الزوجات الجنسية أغلبهم، وفي اللي آية قرآنية ما تعرفش تستعين بها كيف ما حدث في جلسة البرلمان عشان تصف بها الحالة. فعنت بكلام يمثل القرآن بالسلة. هذا دليل على أنها لا هي عايشة الواقع الليبي ولا عايشة في ليبيا أصلا. تم انتخاب نساء بطريقة في فترة كنا نحن منعزلين فيها عن العمل السياسي وكنا في حالة إقصاء تام. تم تجهيز نساء بطريقة معينة من قبل مخابرات من قبل دول غربية، تم توليهم مناصب قاعدات تحت سلطة ميليشيات. الأوامر لا يخضع لقانون برلمان ولا قانون سلطة عليا بل ما يريده أصحاب الميليشيات. بالنسبة للعزل السياسي للمرأة الليبية هذا مستهدف. تم إقصاء الخبرات والقيادات وحتى الأديبات والكاتبات والنساء المثقفات تم إبعادهن لمجرد هذه تتبع النظام الجماهيري وهذه مش مقتنعة بأهداف 17 فبراير اللي هم يحكوا عليه. لذلك نجد أنا نتمنى من أيوة أختي وعدتني أنا نتمنى من المرأة تضع حاجز الخوف جانبا، العزل الاجتماعي اللي هم وضعوها فيه وضعت فيه نفسها خوفا على نفسها من أنها تطلع برا بيتها. وهذا حصل معنا لما تواصلنا مع بعض القيادات الاجتماعية والقيادات العسكرية والقيادات الثورية في النظام الجماهيري. تقول لك أنا خايفة على نفسي وأنا اعتزلت العمل السياسي وأنا موجودة في بيتي عش نقدر نتواصل أو نتحرك خوفا على نفسها. وضعت إذا هذا يعني يخلينا نقوله حتى لو وصلت السيدة الليبية اليوم للمنصب السياسي مش حيكون لها حرية الاختيار القرارات، لأن هي خايفة على نفسها من الخطف والقتل والاغتصاب وأن هي تكون يعني تيتم أولادها أو أن يتم اختطاف يعني أطفالها. يعني إذا ما فائدة أن احنا نقوم بالعملية الانتخابية إذا القاعدة أو الشرط الأساسي وهو أن يكون لك حرية أنك أنت تتخذ القرار الصحيح السليم في بلادك مش موجود تحت وطأة السلاح. فعلا هذه كانت إجابة واحدة من الأخوات. قالت باهي أنا ننتخب أنا نترشح وننتخب تحت إشراف دولي. هذه الإشراف الدولي يحميني حتى أنا في بيتي، أنا في الشارع، أنا في عملي، أنا وأطفالي. يعني الناس قاعدة خايفة حتى على نفسها لأن الوضع أصبح واضح أن الميليشيات هي اللي تخدم لمصالح جهات الله أعلم غير معروفة، مدعومة بالسلاح، مدعومة بسلاح ومادة، وناس حتى ما أعتقدش أنهم ليبيين للأسف الشديد. يعني أنا نتمنى يا أختي وعد، نتمنى أن النساء اللي نحن معتمدين عليهم نحن جانب الخوف. أستاذة أحلام هل أنت بالاستماع؟ أيوة. أيضا كيف ما تطرقتي أن السيدة الليبية أو إحدى السيدات الليبية يعني قالت أن هي ما تقدرش أن هي تواجه أو تخوض هذا المعركة السياسي إلا لما يكون في حماية دولية لها. أيضا قلت لك ما نقدرش نعتمدوا حتى على الحماية الدولية لها، لأن وزيرة الخارجية اللي جابتها البعثة الأممية اللي يعني عايشة في الغرب وعايشة بيهم ومعاهم غادي ما قدروش إن هم يدافعوا عنها بمجرد ما أن دارت قرارات بإقالة مجموعة من السفراء في الخارج ومجموعة من الوزراء في داخل ليبيا. شفنا المشهد الكارثي أن مجموعة من الميليشيات هجمت عليه. فعلا صح. هي قالت الحماية الدولية اللي تشرف على الانتخابات هل تبي تحميني في بيتي، تبي تحمي أولادي، تبي تحمي زوجي، تبي تحميني في الشارع في عملي. هي هنا ركزت على جانب الحماية، قالت أنا نتقدم ونترشح، أنا مرأة قيادية، أنا مرأة نشتغل في النظام الجماهيري، أنا مرأة عندي تأثير، عندي جمهور أو ناس تحبها وتحب تدفع بيها للمنصب هذا.
هي تطلب في الحماية. هل حماية الإشراف الدولي للانتخابات حتكون في مقر الانتخابات فقط، أم حتى الناس المترشحة تبي حماية في بيتها، في عملها، في من التهديد اللي صاير في الشارع الليبي أو تحديدا عندنا في الشرق الليبي من الميليشيات والعصابات اللي صايرة؟ نعم، شكرا لك أستاذة أحلام على مشاركتك القيمة معنا، شكرا لحضرتك. نرجع ونقولوا أن يعني أو رسالتي للشارع الليبي أو المجتمع الليبي، هؤلاء اللي في المناصب السيادية أو في النواب أو ميليشيات، قادة ميليشيات أو ما إلى ذلك، راهم عندهم مصالح شخصية بينهم وبين بعض الأسماء المنتميين للنظام الجماهيري. هذا شيء ما حدش يقدر ينكره، راه مصالحهم الشخصية من تحت الطاولة مع بعضهم. فهم شو اللي يديروا عشان يطولوا الأمد الأزمة الليبية ويكونوا هم المستفيد الوحيد في الشارع الليبي؟ يذكروا فيكم أو يزرعوا في الفتنة في الشارع الليبي، يقول لك لا هذا والله منتمي للجماعة الفلانية، هذا منتمي للتيار الأخضر، هذا منتمي للتيار مش عارف شنو هو، فقط من أجل أنكم أنتم كمواطنين بسطاء تقعدوا تعاركوا في بعضكم، تنسوا بلادكم في هذا المعركة السياسي اللي لا ليكم فيه لا ناقة ولا جمل 10 سنوات. انتوا اللي انهنتوا، انتوا اللي تعذبتوا، انتوا اللي جاكم الفقر، انتوا اللي جاكم المرض. اليوم العقارب قاعدة تقتل فيهن في الجنوب بدون ما نشوفوا أي واحد عذرا من هؤلاء السياسيين يتكلم أو يدافع عليهم. اليوم أنتم أصحاب القرار، أقطعوا عليهم الطريق، أقطعوا عليهم الطريق من أجل أنكم أنتم توصلوا ببلادكم لمرحلة جديدة. عفى الله عما سلف من المخطئ، من الصح، من الغلط، من الجاني، من المجني عليه، انسوه، لانكم انتم الخاسر الوحيد. هم بفلوسهم، اولادهم برا، ارزاقهم برا، حياتهم هانيه، ما همش ليهم علاقه بكم، مولداتهم موجوده حتى لو الضي اقطع عليهم، اولادهم يصيفوا في ارقى الاماكن. انتم الخاسر الوحيد. كيف تقدروا انكم تقطعوا عليهم الطريق وتمنعوا عليهم اللي قاعدين يديروا فيكم؟ حط ايدك في ايد خوك، دام ان يدك مش متلطخه بالدم، ودام ان هو ما تلطختش يده بدمك انت، اذا انتم خوت، انتم هل، انتم جيران، انتم احباب، انتم اصحاب. الانتخابات هي الحل الوحيد للخروج من هذه الازمه اللي حطونا فيها، اللي في المناصب اليوم اللي كانوا يشتغلوا في عهد النظام الجماهيري منهم قاعدين وغيروا الطارقه متاعهم وانضموا لفبراير. وحتى لو جاء حد آخر أو طارقة أخرى حيغيروا طارقاتهم وحيمشوا للمركب، حينقزوا، حيخلوكم وحدكم أنكم أنتم اللي حتغرقوا. نتمنى أن الشعب الليبي يوعى لهذه المؤامرة، لأن 10 سنين من عمرنا كافيات. في الختام نختم بالمرحومة البطلة كاملة، الأسطورة التي لم تكن بها نقيصة. كاملة إبراهيم النحيلي العروفي، ابنة فرزوغة بمدينة المرج، التحقت بمدرسة البطولة مع زميلاتها، حيث مكنتها ثورة الفاتح من التعليم العلمي والعسكري، وأعدت على أحدث الطرق التقنية لتصبح أول امرأة تقود طائرة الميغ 21 التي هي من أسرع الطائرات القتالية في العالم. كاملة اختارت عن سبق إصرار أن تكمل مسيرة أهلها الذين سجلوا الملاحم البطولية في جهادهم ضد الغزاة. كانت سيرة أهلها هي سيرتها الذاتية، حيث واصلت على نهجهم بداء من عمر المختار والفضيل بوعمر، وليس انتهاء بالمجاهد عيسى النفاقة وخليل بوجار الله وحسين وغيرهم ممن تركوا لها وللليبيين تاريخا ناصعا. كاملة لم يكن مجرد اسم لأنثى في قيودات السجل المدني، ولم تكن مجرد كائن يحسب على كم البشر حيث يحل أو أن تعداد سكاني يعني، لكنها كانت قامة وقيمة مضافة لوطن افتخر بها وبرز بها الدول العظمى أو بارز بها الدول العظمى حين حاولت أن تتحرش به. كاملة مع كونها أنثى لم تكن تمشي يعني كيف النساء اللي اليوم يحاولوا ان هم يحطوهم في المشهد، لا ثقافة ولا علم ولا شخصية ولا أصل ولا فصل ولا مبادئ. كاملة هي المثال لكل سيدة ليبية قوية عفيفة شريفة دافعت، كانت يعني كتفا بكتف مع أخوها الرجل. كيف العديد من الأسماء الليبيات اللي نفخروا بهم واللي هم قدوة لينا. اليوم القرار ليكم، اليوم القرار ليكم انتم، يا اما تموتوا وانكم على مبداكم وتموتوا وانتم تحاولوا وتموتوا يكون لكم تاريخ شريف نظيف ناصع البياض كامل والكمال لله، كيف المرحومة رحمها الله وغفر لها كاملة، واما انكم انتم تموتوا مدلولين خانعين سارقين منكم احلامكم ومستقبلكم.
أثابك الله عن برك وطنك خير الثواب، وعوضه فيك خيرا، وألهم أسرتك ورفاقك وأحبابك الصبر والسلوان. دمتم في رعاية الله.